من جميع الدول على مستوى العالم يدافعوا عنها العاهرات لأنهم عاهرين مثلهم. يعني شوف يطلع معانا مثلا كمثال يعني يطلع معانا واحد من مصر يدافع عنهم شنطة، فإحنا نضعه في نفس البوتقة. يطلع واحد من أي مكان، من العراق، حتى لو من السعودية، يطلع واحد من السعودية يدافع عنهم شنطة، نحطه في نفس الخانة. لأنه أي شخص يدافع عن الفساد والإفساد بين الأمم وبين الشعوب وبين المجتمعات وبين الأسر، هذا فاسد ويجب أن يكافح أيا كائنا من كان، سواء والله سعودي ولا خليجي ولا سوري ولا عراقي ولا مغربي ولا أي أحد. إحنا مع الشرف والشرفاء فقط، نقطة من أول السطر. أي واحد يسقط على أي دولة إحنا نرفض الشيء هذا تماما. الشرفاء اللي في المغرب على عيننا وعلى راسنا، والشريفات اللي في المغرب أخواتنا وعلى عيننا وعلى راسنا. أما العاهرات فلا مكان لهم، والقوادين والمستفيدين والمروجين لهم. هذه رسالتنا يا أخوان، عشان تكون عارف هذه رسالتنا احنا. تمام اخوي، يعني وصلت الفكره وانا متابع هالشيء وصار لي كم يوم اشوف، وحياكم الله ما قصرتوا، وكل الشعب العربي على عيني وراسي من فوق. اتشكركم كل الشكر. شكرا محمد، حياك الله. شكرا. حياكم الله. السلام عليكم. السلام. ابو الجن، هاي وين راح الحاوي؟ دقيقة، إذا بغيت تطلع مغربية قل لي أسوي لها. هناك فين نادي؟ تقول فين نادي؟ خليها تطلع. راحت. من أول قاعدة تقول ومدري إيش، نتناقش بمنطق وبأدب ومش عارف إيش، خليها تطلع تناقش. من هي؟ عندنا ذي داني هذا وش؟ باقي ما شبك داني. انت بنت حط لي قلب لونه بينك ويقول لي انا طلعني، ليش تطلع بنات؟ طيب انت برضو بنت. هذا البنت احسن منه، يمكن هذا متحول زي ذاك اسمه ايش اللي كان موجود؟ فرانكا ولا برانكا. مر عليكم فرانكا؟ مر عليك فرانكا؟ بلانكا اعتقد اسمه. بلانكا. لا انا جاني بلانكا او فرانكا. بلانكو او شيء زي كذا. لا تدري فلانكا هذا ازين ما فيه انه متحول وضد العهر نفس الوقت. قال مع العهر. السلام عليكم. قال انا مع العهر. ايه وعليكم السلام ورحمه الله. كيف الحال يا الربع؟ السلام عليكم. ومرحبا ومسهلا بالقلبين، قلب هنا وقلب هناك، قلبين ولا ايش الوضع؟ تحطونها في ذمتكم يا الربع ان المغرب كلهم نفس الشيء؟ في احد قال كلهم؟ ايه انا احطها في ذمتي ان كلهم نفس الشيء. يا ريال اسكت انت، كس امك اسكت. ايه اسمع انت يا عاهر يا ابن العاهر والعاهره اللي معاك انت اقول لك كل شيء، وبنتك اللي حتخلفها منها نفس الشيء، واختك نفس الشيء، وبنت عمك نفس الشيء، وجدتك نفس الشيء. تعرف شو يعني ما تعرف تتكلم انت، يلا امسح بكرامتك البلاط واشوتك. يا السبان امسح بكرامتك البلاط واشوتك. شفتوا حتى اللي دافع عنهم نفس الفاظهم. هذا واحد زق هايا هذا مذكور، هذا راح في هذا والزامل متخرفن، هذا متخرفن، هذا يشرب واضح انه مش شروط. اطلع بعد اتشوت ابوك واقلعك. لا ابوك لا ابو الزق. حياك يا هلا يا هلا ومرحبا النكار وابو الجن والمشاوثة العظماء اللي شاوين. بس مين هذا الاخير اللي طلع ابو قلبين؟ بالله عليكم هذه عين الواحد يتشرف فيها. هذا خروف. الله يرضى عليك. هنا وقلب هناك يا وهم. هذا خروف فرعنه ولا فرعكم يا مدير المدرسه؟ هذا شكله العكس. فرعنه. لا فرعهم. يعرف واحده وتصرف عليه من عرق شغله ما شاء الله. اي والله يعني انا اعذروني احيانا ما اقدر اتكلم مغربي عشان ما اعرف هذه اللغه صراحه، ولا قد طبيت عندهم واشوفهم. والله انا افضل هذا الشيء. اشوفهم في كل بلاد العالم والله، يا انه احنا مغثين منهم كدول الخليج صح؟ تعالوا شوفوا الدول اوروبا، الاتحاد الاوروبي كله ما شاء الله يشتغلون في كل شارع وزقاق والله العظيم، يشتغلون. حتى يعني في واحد عندي صديق راح من عشاق المباريات، كان دائما يروح يحضر المباريات حقت برشلونة وما برشلونة، والله يقول لي يا ابو طلال
بأكلها، يعني تيجي تاكل بس تاكل معه وتلبي له طلباته التحتية والفوقية وكل شيء بأكلها. يعني إيش العهر اللي بالطبيعة ده؟ لا هذا مو فاهم الحياة اللي طلع. ويحزنني الخليجيين اللي يطلعوا يدافعوا ويشتمون وما هو داري وين الله حاطه، إلا إنه شكله ما بين رجول واحدة مغربية. أقسم بالله معاه مريومة وسارة أيوة. ومشتري الواحد دباب طيماكس وذا رايح فيها على آخر ذا. وهم الله يرضى عليك. صدقوا إيش اللي من اللي ترفع لهم القبعة؟ دول الجار ما في مشكلة على المعنى. دول الجار للمغرب، يعني شوفوا الجزائر والله ما تأثرت بالرغم انها جارة لهذه الدولة، ولم تتأثر كثقافة انهم يصدروا هذا العهر مثل المغرب. يعني هنا ترفع القبعة لهذه الدولة ولهذا الشعب. شوف الجزائر يعطيك إثبات إنه السبب مو الاستعمار، إنه السبب مو الغربة، إنه السبب مو فاهم. أي عذر يستخدموه الجزائريين يثبتوا لك إنه كذب. أي عذر يستخدمه المغربي الجزائري يثبت لك إنه كذب. لأنهم جنبهم نفس المحيط، نفس البيئة، نفس المعطيات. نعم، فيثبت لك إنه العهر كل المبررات اللي يعطونها المغاربة الجزائريين يثبتون فشلها. يا أخي تخيل دولة جارة لك على مر السنين تمتهن هذه المهنة. ترى هذا مرض، يعني العدوى واجبة في هذه الحالة. بس والله دولة شعبها عظيم وعظمى والله العظيم. يعني الواحد لما يجي يقول كلمة الحق لازم يشمل فيها الصالح والطالح، والجزائر يعني صراحة تمثل الصالح في الأمر، والطالح عاد ما بين المغاربة وأهلها. في نقطة مهمة. أخواننا الجزائريين قفلوا الحدود، يعني بيكتفوا شرهم. في نقطة مهمة اللي هو دائما تبرير بالاستعمار أو الثقافة الغربية اللي وصلتهم. أقول لك شيء، وهذا حسب التاريخ، الدعارة كانت موجودة قبل وجود الفرنسيين اللي عملوه فقط هو تنظيم للدعارة، هو تنظيم بس. واللي حواليه وأعطوهم بطاقات. متغثين منهم، حتى لو نظموهم الحين بيحاربوهم في موضوع الدعارة اللي هم قاعدين ينتشرون فيها. يعني الدعارة الرخيصة، يعني حتى الأوروبيين لما سووا دعارة سووها منظمة وفي ضرائب وفي تدفع. هذول أيوة عندهم الموضوع هذا. هل هو مهنة؟ هل هو حب للعهر؟ هل هو يعني ما أدري. أنا طبعا ما أقدر أفهم شخصيتهم عشان ما أتعمقت في هذه الدولة ولا زرتها. ليموند الفرنسية في 2019 نزلت أخبار عن هذا الموضوع وقالت إنها رجعت إلى المغرب أكثر من 30,000 عاهرة. تفضل. تخيل أنت بلد الانحلال الأخلاقي، بلد الدعارة الأولى في العالمية، البلد اللي صحيح. ما كان فيها حمامات تشكي من عهر. فرانس 24 تصدر تقارير كل شهر شهرين عن تفاقم دعارة المغربيات، يقول لك إلى أن وصلت إلى السنغال وساحل العاج. فرنسا اللي هي بلد يعني يعتبر بلد إباحي، عندهم الدنيا حفلة، مع ذلك المغاربة تفوقوا عليهم في موضوع الدعارة. ونقطة هامة احنا أحيانا نقول عشان نكون صريحين، يعني مهنة الدعارة أو العهر العاهرة هي أقدم مهنة في التاريخ صراحة. يعني لما نيجي بوريكم صورة من مخططات المخزن، أقولها بكل صراحة، باستخدام نسائهم. شوفوا هذه الصورة يا كاويهم انت. هذه الصورة صورة واضحة. تعرفي بت أبو عبد العزيز لا ما كان أعرفوش، ما أنت مغربية أصلا، من حنا موقفين مع المغاربة. منو هذا أبو عبد العزيز؟ حنا ضد الجزائر. عبد العزيز اللي حاط صور بحال صورتك ورد عليها يقول لها حنا مع المغاربة. إيش موضوعهم هذول؟ هذا واحد من الخرفان المدافعين عن العاهرات المغربيات. عرفته. شوف التركيز في ايش. احنا مع المغرب، احنا ضد الجزائر. احنا مع المغرب، احنا ضد الجزائر. احنا مع المغرب طول الحديث، تمام. احنا مع المغرب، احنا ضد الجزائر. احنا مع المغرب، احنا ضد الجزائر.
هذا يثبت لك انه بصراحه مخطط، يعني مش بس عاهره، موضوع مو فقط عاهره. هذا اللي مفكر يجي هنا يا اللي اسمه رجل، عبد الله العنزي. مفكر الولد. ايه يجي كل يوم يدافع يوميا. عبد الله العنزي هو نفسه اللي طلق مرته وشرد اولاده بعد 19 سنه واخذ ما المرور. ادري والله شرد ولا ما شرد، انا اعرفه هنا يجينا عبد الله العنزي قد جاء اتكلم عن الموضوع، ودخلت له الخاص وشبكته. قد جاء اتكلم قال انا طلقت زوجتي وانا الان مرتاح مع ام شنطه وانا كذا وانا ولعنت له ابو جد، وقلت له انت ما تستحي اصلا انك كانت تجي تطلع هنا اسرارك الشخصيه واسرار اسرتك وزوجتك، حتى لو طلقتها ما هو من حقك انك تجي تتكلم عن هذه الامور. فهو من المسوقين لهم شنطه، انا اعرف انه من المسوقين لهم شنطه، يعني خلاص ابو مانطه اخذ شعار ابو مانطه فرع عندنا يعني. ولكن حتى المسوقين كلهم اللي حيجوا هنا يدافعون بقى اشبكهم. مكار يا ابو الجن، شيطان مريد والعياذ بالله. لا مخططاتهم يا جماعه، الموضوع مو طبيعي. اوكي تخرفنت تمام، ادينا مكالمه اخر الليل، اطلع مع واحده اخر الليل، ايش دخل؟ احنا ضد الجزائر، احنا مع مصر، احنا مع المغرب، احنا ضد مصر، احنا ايش دخل هذا كله؟ ايه صح، ايش دخل هذا كله؟ يعني بعضهم، يعني ذاك اليوم في واحد فاتح مثلا بث عنه، المشكله فعلا ما درينا عنه. سعودي يا سامي، سعودي، العنزي سعودي ضد الجزائر. شوف اسمه عربجي، اقسم بالله واحد من مصطلحاته واضح، مصطلحات العربجي اللي ما يدري وين الله حاطه. زين، ويتكلم لك بايش؟ دول المحور ودول مدري ايش، ونحن دول مين انت؟ مين وش تقدر تتكلم عنه يا ستالين؟ وش دول المحور؟ وش قاعد تقول؟ والقسم بالله يرددون مصطلحات ما يعرفونها. شوف احنا عندنا في نقطتين تمام، الصراحه انا اقولها بكل صراحه، في سعوديين اغبياء ذول اللي طلعوا لنا سووا لنا فيها سياسيين تمام. أيوة. يمكن وهم الاقنع يتفق معي، اللي سووا لنا فيها سياسيين ودخل لك الممالك يجب ان تقف مع بعض، أيوة. ومدري ايش يجب ان تنفصل عن بعض، ومدري فاهم، يحسسك كذا انه لو سقطت دوله من الدول الملكيه ذي بلدنا يسقط. ايه بلدنا ستسقط. يعني ما يدري انه يعني في صوره من صور الغباء. يعني لما تيجي تقول لي مثلا الممالك كلها مع بعض، ما يدري انه في 2018 مملكه من الممالك وقفت ضده، ما يدري انه في 2021 مملكه من الممالك هذه وقفت ضده. لا يا حبيبي، ولا اكل بلدك. لا حد يجي يستغلك، يحط علمه لانه بلده ضعيف وفقير وكحيان، يحط علم بلده بجنب علم بلدك ويسوي فيها يدافع عن السعوديه باسم بلده. طيب ليش ما يحطون مثلا بروناي مو مملكه؟ ليش ما يحطون اسبانيا بعد ترى مملكه؟ فدائما يلعبون، اعتقد انك فهمتني وهم الاقنعه، دولتين هم دائما يلعبون على هذا الوتر، اقولها بكل صراحه. ما لانه ما في اي رابط. معليش انا كان عندي اتصال، عيد النقطه. اقول عندنا مشكلتين في الحرب على العاهرات هذول. اول شيء الخروف تمام، والشيء الثاني ذا اللي مسوي لك فيها عادل الجبير. الممالك يجب ان تقف مع بعض وتساند بعض، وهو ما يدري انه في 2018 هم علم احمر وقفوا ضده، في 2021 والله هم نجمه سباعيه وقفوا ضده. ايش للمغرب يعني كدولة عربية موقف يشرف للعرب غير هذا الشيء اللي غثينا فيه؟ يشرفنا ملكهم على عيننا وراسنا، من الملوك العرب ومن الطيبين نقول، واهل المغرب اللي فيهم الخير بس ايش المواقف على ارض الواقع غير انهم غثين الجزائر وفي حروب وقافلين الحدود وافلام بينهم وبين بعض. يعني ما نسمع عنكم الا العهر في خارج دولتكم. داخل دولتكم لدرجه اني انا ما حبيت حتى اني اعرف ايش تصدرون، يعني ايش عندكم من خير، ولا ايش عندكم من جمال طبيعه. لا الله لا يبارك في الطبيعه اللي فيها عهر، احسها نجسه. لا حتى ربط اسمك في اسمهم، او انك تنتمي لهم وينتمون لك، احيانا يكون مشوه. ترى لما انا يعني ما اتشرف والله انه في مغربيه انا اعرف تاريخها واعرف وضعها، حاطه علم مثلا بلدي وعلمها
وتتكلم باسمي واسم وتظهر للعالم انه حنا وياها في خندق واحد. لا، انا ما اقف مع العاهرة في خندق واحد. وهم شوف أنا أقول لك مداخيل الميزانية المغربية 3: 1 العهر والدعارة، 2 الحشيش والمخدرات، 3 الفوسطاط. بس هذه المداخيل اللي عندهم، ما في شيء ثاني. اسمع، صدقوا يعني انا من كثر اني يعني أرجع ورا. معرفتي بيهم جدا ضئيله، ما عدا في الدول اللي انا شفت العمل اللي يمتهنوه. انا ما اعرف كلمه هذه بوسبير اللي انتم يعني تترددونها او تقولوها، ما والله ما اعرف ايش معناها. التاريخ عفا يا وهم، كيف ويا تشهد اخي التاريخ؟ وايش من تاريخ انا اروح ادور عليه في تاريخ مو هنا عريق المشكلة، هذا. مو هنا المشكلة يا وهم. اوكي، بوسبير هذه كانت قطعة ارض لواحد اسمه بروسبير فرنسي، اشترتها منه أوكي. القوات الفرنسية واقاموا عليها حي دعارة. مو هنا المشكلة. المشكلة انك أوكي. تروح انك تروح تسجل واحدة من الكوارث الاخلاقية اللي صارت عندك، تسجلها كتراث في اليونسكو. هذه المصيبة. ومسجلها ترى كتراث في اليونسكو. ترى موجودة على الجواز. تدري؟ يعتبر باب معلم بوسبير. من معالمهم. ايوه، معلم من معالمهم حاطينه. باب بوسبير موجود على الجواز المغربي. يا اخي والله يعجز اللسان البث في هذا الامر، يعني ما ادري ايش اقول. شوف تدري يا ابو الجن، شفت اللي طلعوا العجزه اللي ذاك اليوم مغطيات وجيههم يطالبون؟ من ضمنهم جمعيه الخميسات. مر عليك؟ لا والله شفت اللي طالعين مظاهره، ركز بالمظاهره. معهم جمعيه الخميسات لحقوق الانسان. انا استغرب جمعيه الخميسات لحقوق الانسان ما شافوا اللي صار مع الكلب. السلام عليكم. عليكم السلام. عليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله. أهلا يا إخوة السعوديين. أهلا وسهلا. والله إذا تعرف تاريخ المغرب أنا بعطيك إياه بالتفصيل الممل. تفضل. إذا بدك الممل تكفى. لا، عن النقاش يوقف عند ابو الجن. عند ابو الجن يوقف النقاش. أبو من الجن. التاريخ عند ابو الجن. تفضل نسمعك. ممكن تكبرني شوي، تكبرني مشان أوريك شغلات. واحد يكبر وأنا أسوق. كبر يا غالي. كبروك الجزائريين مو أنا. طيرة. الله يكبر بيك خويا، الله يكبر بيك. انه هذا مروك شوف. طوال. لا شوف من شرف الخصومة عند الجزائريين، تمام، انهم حتى لما يطلع جزائري يبغى يحول. انا عندي 2 مشرفات جزائريات. من شرف الخصومة عندهم اذا طلع ماروكي ولا جزائري يغير الموضوع من موضوع شنطة لموضوع سياسي بين الجزائر والمغرب ينزلوه. ثانيا أنا ما أدري يعني حتى المغاربة اللي يزعلون سواء في الكومنت أو في المقاطع اللي ينزلها أبو الجن، ترى يا جماعة إحنا ما نتكلم على الشرفاء، إحنا نتكلم عن العهر الذي يصدر. تدافعون عن هذا العهر، تقبل ما يأتيك، تقبل ما تسمعه من الآخرين، سواء مننا من أي أحد آخر، حتى من داخل دولتكم. مو كل الشعب ترى راضي بهذا الأمر. أتوقع أنا ما زرتكم قبل، بس أتوقع كثير من الشعوب عندكم كارهين هذا العهر اللي يصدر وكارهين هذا الموضوع. ثانيا أنا سمعت موضوع من أحد الأخوان اللي كثير يرتاد المغرب، بيقول حتى سلاح الشرطة عندهم ولا يعني البوليس اللي في الشوارع، هذه الدوريات عارفين الموضوع ويمسكون الشباب ويبتزوهم في المادة، إنه مين هذه تقرب لك وما الله جاء الشرف الحين. يعني الحين دق الشرف باب قلبك وصرت تسأل الخليج الزاير اللي جاي على سياحة بوسبير وتقول له مين هذه، ما أنت عارف هذه مين. يعني انها تكون ما يسووها مع الأوروبي ترى.
ما أكيد. يسووها مع الأوروبي الحركة. عشان يخرط الرجال على باله انه والله هذه هيئه الامر بالمعروف والنهي عن المنكر وراح يتلون ويتغاربوا. ترى عارفين لا، إنه إيش الليلة. يخاف يوصل السفارة، يخاف الخبر يوصل السفارة وما عاد يسافر الخروف، فيقوم يدفع. فهذا امر دلاله انه وغالبا ترى يمسكون الخروف كل في الحالة الأجهزة، هذه يكون بحالة كل غير الأجهزة. طبيعية، عرفت؟ كل الاجهزه بتستفيد من العهر بشكل او باخر، بشكل مباشر او بشكل غير مباشر. فهذا اللي ضايقني كمان، يعني اذا كان الجهاز الشرطه عندكم من جد يحارب هذا الامر وهذا امر مرفوض، مو ياخذ فلوسه ويمشي ويظبط الوضع. يعني لا، حتى والله يقول لي انا كنت اخذ فله ما اقدر والله اخرج مع البنات معاهم عشان مسوين لي نقطه تفتيش برا الفله. يعني كده مجرد اني اخرج اروح يسار في نقطه تفتيش. نقطة تفتيش عشان تدفع، مو عشان حصالة. حماية. حصالة. ايش الموضوع يا جماعه؟ لا، الموضوع مو في العاهرات فقط، الموضوع في انه كله لا مؤاخذه على الكلمه، كله بيمتص من كل ناحيه. فلا الموضوع فيه وقفه هي للتاريخ شوف، لن تنسى لكم. عضو البرلمان عندهم اللي قالت يعني اللي طلعت اللي احنا قاعدين نستخدم تصريحها دائما وابدا، تمام. ترى هي تكلمت من باب ايش اسمه هذا، من باب الاعتراف بالمصيبه، لما قالت كنرات دعاره تساهم في اقتصاد البلد. كان هي يعني كلامها كان فيه انتقاد بس كان اعتراف. ابو الجن، اعتقد انا قريت في مقاله انه 26% تمثل الدعاره في الاقتصاد. يعني ايش البلد هذه اللي ربع اقتصادها واقف ما بين رجول العاهرات؟ بالضبط. فيه برضو صحفي سعودي فهيد الشمري ذكر أنه قيمة الحوالات من الدعارة سنويا تتجاوز 3 مليار دولار. يعني هذا الحوالات الدعارة في الخارج. خلينا نشوف يعني بغض النظر عن الدعارة في الخارج. يجيبوني قريب هذولا. سفيان، كيف حتجيبني؟ السلام عليكم. دقيقة. عليكم كيف السلام. حالكم؟ السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. كيف نجيبوك قريب؟ وعليكم السلام. ليش زعلان؟ أخي العزيز، ما مشكلتك مع المغاربة وبلد المغرب؟ الغير شرفاء. احنا الغير نتكلم شرفاء. عن الغير أنت زرت شرفاء. المغرب؟ وهم الأقنعة. أنت زرت المغرب وشفت رجال المغرب؟ دول أوروبا. أنا تكلمنا وندد ونعيد الشرفاء على رؤوس الكل. لما تيجي تروح أنت برشلونة، تدخل شارع فرعي تلاقي واحد يقول لك خليجي أجيب لك نساء، ما عرب مغاربة. إيش تقول؟ أوكي أخي العزيز. وهذا بس لا جاوبني إيش تقول؟ أوكي أخي العزيز، أعطيني دقيقة أجاوب. لما تيجي أنا والله يا أخوان، هذا نقلا عن أصحاب لي كثير يروحون، والله العظيم لما يجي يقول له طيب، والله العظيم والله ثم والله راح أقولها، أول يوم دفع لها فلوس، ثاني يوم قالت له بس أكلني. يا أخي ما الأمر يعني، حتى الأمر لم يكن مهنة. لا، هو حب. عندي سؤال. وهم الأقنعة، هل لديك سبب لمهاجمة المغرب؟ لماذا تهاجم المغرب وملك المغرب أخي العزيز؟ ملك المغرب. من هاجم ملك المغرب؟ أنتم تهاجمون وتسبون تاريخ المغرب. لا. تاريخ المغرب 12 قرنا أخي العزيز، 12 قرن. والكل لا أسمح لك أبو الجن، لا أسمح لك تقول هذا الشيء. مستعد أعطيك الآن بالتفاصيل التاريخية. تبغى لا أسمح لك. أوكي. المملكة المغربية أسست الإمارات وأسست السعودية 1700. سب قال أسست الإمارات قبل 12 قرن. كان أجدادك البرغواطة. تعرف من هم البرغواطة اللي ارتدوا عن الإسلام خلال 12 سنة 70 مرة عشان يمارسون الدعارة. انتظر. تعرف الاحترام أنت؟ قبل 5 قرون، قبل 500 سنة كان عندك أجدادك العكاكزة. تعرف من هم العكاكزة؟ الذين أيضا ارتدوا على الإسلام لممارسة الدعارة. 12 قرن. إيش 12 قرن يا حبيبي؟ المغرب حقك هذا احنا اللي خرجناكم من الكهوف، اللي كنتم تسكنون في الكهوف. بلا كذب حقك.
ثانيا انا بسالك يا سفيان كبقعه جغرافيه، مرحبا اخي العزيز. كبقعه جغرافيه، ما تحس انه انتم رحتوا للاخر وانحديتوا بالبحر ما قدرتوا تروحوا مكان؟ اخي العزيز، كيف توحدوا الشرق الاوسط؟ المملكه المغربيه في تقدم كبير، وهذا يحسد عليه اخي العزيز. دقيقه يحسد عليه الله يزيدكم فيما انتم فيه. طب قول امين. الله يزيدكم فيما انتم فيه. قول امين. انت زرت المملكه المغربيه؟ قول امين يا رجل. قول امين. الله يزيدكم فيما انتم فيه. امين. هذا من فضل ربي ومن فضل محبه الرجال لبلد المغرب اخي العزيز. بس احنا اللي يجونا احنا على ارض الواقع. خلك مكاني انت كواحد عندك ابناء في عمر ال20، لما تيجي تشوف انه يقول لك والله يا بابا يتردد على اذهان الشباب انه المغاربه يمتهنون هذه المهنه، ما تخاف على ولدك هذا من هذا الامر؟ اخي العزيز، نحن ابناء الشرفاء. الشرفاء ما يحتاجون دفاع. لا تحكم على بلد ولن تزوره. المغاربه طيبين اخي العزيز، ابناء الشرفاء. لا يحق لاحد ان يهاجم وانت لا تعرف البلد اخي العزيز. اللي بنقابلهم اسمح لي وهم، انا شخص لم ازور المغرب من قبل. زين، هذه هي المشكله اخي. خليني بقول لك الفكره، خليني اكمل الفكره لو سمحت. انا لم ازور المغرب من قبل يعني، ولكن اللي اعطاني هذه الصوره عن المغرب هم بنات المغرب المنتشرين عندنا في كل مكان. اخي العزيز شوف، اقول لك حاجه وديرها في بالك. اوكي، شوف، بالنسبه للبنات اللي يجونا عندكم لا يمثلون المغرب ولا يمثلون لا البنات اللي يجون عندنا يحملون جوازات سفر مغربيه. اخي العزيز، يمتحنون جنسيات اخرين اخي العزيز ويقولوا لك مغربيين، اما المغربيه لا ما في المغربيه تنتحل بإيعاز من أزولاي. ايش رايك؟ لا تتعصب اخي ابو الجيل. ابو الجيل لا تمرر مغالطات. شوف لا تتعصب اخي ابو الجيل. لا تمرر مغالطات. انا ما اسمح لاي مغربي منافق يطلع عندي يمرر مغالطات. التقية هذه تحطها هناك عند اليهودي، ما تحطها عند المسلم. تفضل اخي العزيز نحن نتحاور. تناقش انت وهم الاقنعه يقدر يمسك اعصابه وانا ما اقدر امسك اعصابي. مرحبا لا تتعصب. هذا نقاش يجب ان نحترم البعض من اجل الوصول الى المنفعه اخي العزيز. الصوره النمطيه عن المغربيات في الخارج من اللي ربطها في الدعاره؟ اخي العزيز، اي بلد فيه العور اخي العزيز. ما هو هناك جزائريات، هناك مصريات. دقيقة دخلت لي موضوع الجزائر، خلينا احرق اعصابك بالجزائر. حذاء اصغر طفلة جزائرية اطهر من المغرب كاملا حكومة وشعبا. ايش رايك؟ اخي العزيز، هذا عندك رجوله قاعد تتناقش انت الان. شوف ولكن الواقع في السعوديه يقول هذا اخي العزيز. اسمع البث فيه 5 سعوديين. البث فيه 5 سعوديين وواحد اماراتي، ما في ولا جزائري. خليك رجال تمام وتكلم معنا. احنا اولياء نعمه المغرب بعد الله سبحانه وتعالى. نحن اصل الرجال. ناقشنا باحترام. اذا انتم اصل الرجال فلا يوجد رجوله على وجه الارض. إذا كنتم أصل الرجال ونساؤكم منتشرون في كل مكان، نحن الأمازيغ أصل الرجال، الدعارة، الشعوذة. أنتم الأمازيغ كنتم سكان الكهوف. لا تجي تكذب علي. مخلفات أقدم زمزمة هي أمازيغية، أقدم ناس، أقدم حضارة الأمازيغ. آدم أمازيغي. أيوة كمل. آدم أمازيغي. لا تهاجم بلد وأنت لا تعرف عليه شيء. آدم أمازيغي. لا تتبع جهل بعض. دقيقة آدم أمازيغي. خلي يتناقشون هو وهم. احنا ما حنقدر نصبر عليه ذا. نعم. لا بس بسأله سؤال. سفيان، انت رحت البرازيل؟ لم اروح ابدا اخي العزيز. بماذا تشتهر البرازيل؟ اخي العزيز، تشتهر بمجموعة من كرة القدم ومجموعة من الحاجات. تشتهر بكرة القدم. بس من اللي خلى البرازيل تشتهر بكرة القدم؟ اللاعبين البرازيليين يطلعون منها. المغرب بالنسبة للي ما راح المغرب تشتهر بالدعارة. من اللي خلى بماذا اشتهرت الداعرات المغربية اللي في الخارج. اشتهرت بكأس العالم اخي العزيز، وشهرت العرب كل العرب.
وشهرت كل العرب لما المغرب لم اشتهرت العرب والسعودية والإمارات. ها أنا لي سؤال لك يا سفيان، لي سؤال لك يا سفيان. سفيان شو سفيان؟ مرحبا حتقول لي مرحبا. لولا المغرب لما اشتهرت من أين أنت أخي الهوي؟ بحط من أين الشبشبين أنت؟ الاثنين شوف اسمع بحط الصندلين في فمك والله لا احط مرحبا. لا تسب لا تسب علينا. اسمع لا ما تتسيد علينا وانت الزلزال ضربكم ما قدرتوا تطلعوا القتلى من تحت الزلزال، رحتم استعنتم ب5 دول ولا تريد لن تتسيد علينا. نستعين بأحد أخي العزيز، نحن رجال ايوه نستعين بأي أحد. ايوه شوفوا لي أنا سفيان لي أنا سفيان، مين أسس دولة الإمارات؟ مرحبا أخي الهوي. من أين أنا أنت كان أخي الهوي؟ لا خلي مين أنا سمعتك وطلعت قست حاليا وحبيت أسألك سؤال، مين أسس دولة الإمارات؟ أخي العزيز مين أسس سؤالي واضح، مين أسس لأنك سأل، لأني أنا سمعت أنك قلت أسس المغرب أسس دولة الإمارات. أوكي لوك. هذا صحيح؟ المغرب بشهادة الإماراتية. يا إلهي أنا سألتك أنت، أنا سمعت حاجة تكلمت فيها، أنت تكلمت قلت إن المغرب أسست. سفيان أنت قلت لحظة اخواني انا سمعتك، انا كنت موجود تحت وسمعتك وطلبت قسط وطلعت سمعتك تقول ان المغرب اسست دولة الامارات، هل هذا صحيح؟ المغرب لديها يد في، فلا تقول اسست، قل دعمت. في فرق. كيف دعمت؟ شو عمال بفلوس، عمال جوب خشم الريال، فلا تتكلم تقول اسست، اللي اسسها الشيخ زايد. حتى انت شوف يا الهاوي، حتى انت ما حمررها لك هذه. لا اسمع لا والله ما تمررها يا الهاوي. لا اسمع سنة 72 انا عارف لا تتعصب واحد لا تتعصب بعدين كمل انت وهو، في كلمة بقولها بعدين كملوا انت وهو، تمام؟ مرحبا لا تتعصب. الامارات باموالها اكرمت المغاربة وجعلتهم يعملون على اراضيها، لكن المغاربة انجاز خانوا هذا الاكرام وافسدوا في الامارات، كذا نكمل الكلام الصح. فلا تقول انكم اسستوا الامارات بتقدمها ولا اسمع يا سفيان، انت غلطت في مغالطه وانا موجود في القسط، انت تكلمت وقلت اسست، وهي المغرب لم تؤسس، اللي اسسها الشيخ زايد. لن نهاجم البلدان اخي الهاوي. فلا تمرر مغالطات مره ثانيه اذا سمحت. نحن نحترم البلدان ولي الكامل الاحترام في تقدمها. فلا تمرر مغالطات. بصراحة سفيان أنا بسألك سؤال، والسعودية كذلك أخي العزيز. ايه سفيان أنا بسألك سؤال جاوبني بصراحة، أنت مخزني؟ يا سفيان السعودية وصلها لرؤساء شدوا العاهرات. أسسوا وقوموا نساءكم يا أخ، أسسوا وقوموا نساءكم قبل لا تقولوا أسستوا دول أخرى. يعني نساءنا شريفات على أين أنت حتى ثقب الأوزون اللي تسببوا فيه المغاربة. نساءنا أخي مصر. عندي سؤال لسفيان عندي سؤال. من يتكلم؟ الماحية أنا معك النكار. الماحية مرحبا أخي العزيز. الماحية إيش مشكلتها؟ اشرح لنا مشكلة الماحية في المغرب دابا. ما مشكلة الماحية معك أخي العزيز؟ الماحية لا أنت معاك المشكلة، مش معايا، المشكلة معاك أنت. مرخص لها السعودية والإمارات مرخص. يا أخي طيب بالله يا نكار إيش هي يا نكار الماحية يا أخي؟ ما أفهم في هذه هروجكم. أنت غلط خشيت في الماحية. دقيقة، أول شيء بناتكم عيال قحبة كامل. الأم يا ولد العاهرة لجميع الدول، أنتم في جميع دول العالم، تمام ولا لا؟ كل مين يتبول في رحم المرأة المغربية، المرأة المغربية وجدت للتبول في رحمها، فقط جرد التبول في رحمها والتبول أخوي تستوى ترى عادي، ترى مرة يفك الماء على دول أخرى يا ابن. دقيقة يا أخوان، لو الدول دي لديكم الكل البوليسي
البوليسي يا ديوث يجي يقول لي تهلا الله يرحم لك الوالدين تهلا فيها باغي 100 درهم باغي القهوه. البوليسي يقول باغي القهوه ويجلس واشيل اخته. المرأة المغربية في المغرب تدفل على وجهك وتقول لك تفو يا الخازي المعفون سير تقود بحالك. باغي نروح مع السواعدة باغي نروح مع السواعدة يا ديوث. انتم واقعكم مرير واقعكم الكلاب اصبحت تحويكم الشمبانزي يحويكم. ديوثين شوف دليل الديات اللي فيك مجرد ديوث. والله العظيم لا يوجد فيكم رجل. كاحبوا نساءكم واصبحوا يمارسون الدعارة في جميع دول العالم لانه ما لقيوا فيكم رجال. لماذا المرأة المغربية تمارس الدعارة؟ لانها لم تجد رجل اصبحت دعاء. أتحاور مع ابن فرنسي، أتحاور مع ابن سعودي، أتحاور معاك أنت بصفتك بس هل عملت الدي ان ايه كما قال وزير العدل لديكم؟ سؤال، هل عملت الدي ان ايه؟ هل عملت الدي ان ايه؟ في الواقع والله في الواقع شوف انا في الواقع اشيل بنت بلادك في يدي والله الثانيه في يدك وتدفل على وجهك وتقول لك اطفئ يا الشمكير اطفئ يا المعفون. يعقوبة شو هذا يعقوبة؟ الان انا ما ادري نفس فيكم. شو الديوث يقولوا مرحبا والله انا في المغرب على فكره. انا الان في المغرب يا اخي والله انا اوكي ما هو شغلك في اهبط من هولندا راح اجي اهبط من هولندا. انا واحد اهبط من هولندا على حساب مين يا حراك؟ على حساب اختك توقف المصروف حقها ما تقدر ترسل لك تصيفط لك فلوس التذكره. اوكي اختك صيفطت لك الفلوس اشتريت السردي؟ سؤال صيفطت لك الفلوس اختك اشتريت السردي؟ عقوبة مقود جايز. انا انقطع عليها راسها وسيدي تكربس وسيدي الله يرحم لك الوالدين. كلمة عقوبة كلمة يضحك يا الاخر يضحك الديوث. انت تعرف انه بنت بلادك عاهرة وتعرف انه ابوك ديوث. شوف لا عندك تموت مسخوط عندك. والله ما لا تخاف علي قول له ديوث والاخر يقولوا عندك تموت. بابا ايوه انت تعرف انت غصبا عنك انا داعس على وجهك تحترمني غصبا عنك والله انا دقيقة قول له انا حافظ لك على وجهك وتحترمني ذراع عليك. داخل المغرب والله داخل المغرب اسمع داخل المغرب انت والمقدم حق الحي فيك والوكيل حقك والحكومه حقتك اتبول عليكم وامشي عادي بفلوس. ابول في الشارع واشيل بنت بلادك تمام ولا لا؟ واخور بنت بلادك واسوي فيها كل شيء وانت تتفرج. يتمنى وقت يجي يجمعنا في الواقع. اسمح لي انا ما قدرت صراحه يجمعنا في الواقع يا عقوبة. صراحه والله غير بزاف. حلال في هولندا هو يتحول. لا محترمين نحن نحترم المحترمين اخي العزيز. هو في هولندا يتحول. مرحبا ولكن عقوبة لا يمثل السعوديين. مرحبا الريد لايت ستريت ما في مغاربة؟ مغاربة هنا في هولندا اخي العزيز لا تكلمهم رجال اصل رجال. اقسم يا رجل اقسم لا على قدر السؤال الريد لايت ستريت في مغاربة ولا لا؟ شو ما سمعتك عقوبة يبكي كثير يبكي. والله مبسوط والله. خلي عقوبة خلي عقوبة. جاوبني يا سفيان. الريد لايت ستريت في امستردام ما في مغاربة ولا ما في؟ جاوبني. حاكمين امستردام حاكمين هولندا اخي العزيز لا تكلم. يا اخي جاوبني يا اخي انا اسألك هل المغاربة وجود في الريد لايت ستريت ولا لا؟ نعم
نعم او لا؟ اخي العزيز لوك اخي العزيز اسمع يا اخوان الريد لايت ستريت هذه اتوقع مثل وستير في المغرب، يعني المنطقه معروفه بالعاهرات كذلك وكذلك منتشرين فيها المغاربه. اجل على بس السؤال ما عندك لا وهم في البترينات مكتوب مغربيه في البترينه محطوطه كذا معروضه في الشارع، تعرف في الشارع مغربيه للحوى. بس حبيت والله اتكلم عن حقائق. لا تبكي يا عقوبه، لا تبكي يا اخي العزيز، لا تبكي، نحن في حوار. لا تبكي اخي العزيز، لا تبكي. تعال الحوار، تعال. حيوان هذا يمثلكم، هذا المراركة راكم تسمعوا، هذا يمثلكم هذا. يقدمون اطفالهم للضيوف كي يطأوا منهم وطرا. اخي العزيز بالنسبه للرجال المغرب لا كلام عنهم، الشهامه والرقي. يا اخي جاوبني على حسن على شو اسمه هذا، على ابن حوقل، جاوبني على ابن حوقل. هذا مؤرخ قال انكم تقدمون كما تفعلون اليوم تفعلون كنتم قبل 1200 سنه، كما يفعل الامه المغربيه اليوم ويقدمون كما يفعل الاب والام المغربيه اليوم في ساحه جامع الفناء، في ساحه يقدمون اطفالهم للسائح الاسباني الذي يعشق البيدوفيليا، تمام؟ تفعلون ذلك قبل 1200 عام، وهذا ما نقله ابن حوقل في كتابه سورة الأرض عندما قال بأنكم تقدمون أطفالكم للضيف حتى ابن الشرف والعز يقدم للضيف كي يطع منه وطرا. خليني أكمل كلام ابن حوقل في كتابه سورة الأرض الذي كتب عام 323 هجرية. قال بأنكم تقدمون أطفالكم للضيف كي يطأ منه وطرا، حتى ابن العز والشرف يقدم ابنه للضيف كي يطأ منه وطرا، وهذا ترون فيه عزة وشرف، ومن يرفض ذلك فإنه خزي وعار. بزاف اخي ابو الجن انا جاوبك لاغر بزاف وسيطرو، انا ما قدرتش صراحه. من اجل الكلام، تكلم من اجل بالنسبه للمغاربه يعرفون نفسهم. رد على ابن حوقل الان، هذه معلومه. قال له انت ديوث يا زلمه، انت ابو 1200 راكم تسمعوا اليوتيوب، قال له انت ديوث. حوقل هذا عربي تمام، بلاش وما رد عليه حتى كلمه يا زلمه. اسمع، خلينا ناخذ كلام المغربي، خلينا ناخذ كلام الامازيغ الحر الحسن بن الوزان الفاسي. وش قال ثاني؟ المخدوعون عندهم كثر، لا تزف امرأة إلى زوجها بكرا، قد يلتقي 10 عشاق للمرأة في ليلة زواجها ويسلمون على زوجها. أزيدك، الأب يخلي غرف المنزل لعشيق ابنته، الأخ يستقبل عشيقه. سيترو انا في هولندا. اسمح لي، كارثة والله، غير كارثة صراحة. دخل هولندا فأبو هولندا فأم هولندا. أبو الجن حرام ما يجاوبون، ما يجاوبون، بتتعب نفسك. تبغى تناقش معانا بديني سؤالين والله كنت بجاوبته عليها. طيب اسمعوا يا اخوان، اسمعوا. انا كان معي صاحب في المغرب يقول لي قسما بالله زي ما كان. المهم عنده واحدة صاحبته نايم معاها، وكانت اختها معاها. صحي الصباح لقى اخت اللي نايمة بجنبه. في الليل ناموا بنتها هناك. جات الاخت نامت، يعني اخذ اثنين، اخذهم اثنين. الاخت تنافس اختها، الاخت تنافس يا اخي الطيبين المغاربه صراحه، رجالهم صراحه والله لا تزعلونهم زي سفيان، لا تزعلونهم يا اخي. اذا ما موجود عندهم رجال زي كذا كيف تقدر تتبوى؟ سفيان يقول لك احنا اصل الرجوله. ايوه طيب انت اذا كان اصل الرجوله، واحنا الان معلش عندك بالله عقوبه، اذا كان هم اصل الرجوله، في بلدان كثيره عربيه واسلاميه فيها اشكاليات واهلها هاجروا منها وذهبوا الى اوروبا والى جميع بقاع الارض. اسمح لي حبيبي، اللي راك تشوفه تيراطي الى ما تجيش مقبله راك رطيت. اصل الرجوله لماذا هو الان في هولندا؟ هذه النقطه كيف وصل الى هولندا؟ ترى مو بس هو، يعني كثير منهم في اوروبا منتشرين. كيف وصلوا الى اوروبا؟ لماذا يقطعون ذلك الخليج والمضيق، مضيق جبل طارق، سباحة يموت نصفهم في البحر، أكل من السمك،
خلنا يقول لك والله المغرب احنا الرجال والناصر، لماذا تركتم ارضكم وبلادكم؟ هذا السؤال الحقيقي يا اخوان يا اخوان يا اخوان يا اخوان، معلش اسمحوا لي بس والله العظيم قسما بالله قسما انت كيف تقدر تستمتع في الساعة؟ صح؟ اذا ما موجود زي هذول انت كيف تقدر تستمتع في الساعة؟ يعني انتم تبغون يحاربونا؟ حرام عليك، خلينا نستمتع، خلي العالم، خلي 12 مليون سايح يتبول فيهم يا اخي. مرحاض العالم للتبول، مرحاض العالم للتبول نساءهم. ليه؟ لانه يوجد عندهم ذكور زي كذا فقط. فهذا ولو جيت انا والله بالنسبه لي عقوبه، انا والله عشان عندي اولاد شباب والله يحفظ لنا ولكم الجميع يا رب العالمين. انا والله ودي انهم يقفلوها لانه لا اريد ان يكونوا فتنه لاولادي. خلاص ابشر، الان السعوديين ما يروحون، صاروا يروحوا لهم الباكستاني والهندي والكحلوش. خلاص الاصل الان خلاص، لانه خلاص هم الان مرحاض العالم للتبول. فالان يعني اي واحد السايح النجس الوسخ اللي ما تروش ابو جلده هذا يروح يتبول فيهم ويمشي عادي، يعني الامور طبيعي. فانتم ليش تبغون تصحصحون قلوبهم؟ خلوا قلوبهم ميته زي ما هي، حلوين كذا، حلوين. سفيان انت راجل، سفيان انت 100 راجل. انت سفيان يتروش كل اثنين كل مخود عقوبة قالوا ذا راجل. ايوه الهندي يا عمر. والله شوف انا ما يهمني حتى لو يناموا مع الكلاب في الشوارع، اهم شيء انهم لا يجون في مجتمعنا ويفسدون الشباب والشابات ويخربوا الاسر ويخربوا المجتمعات. هذه اهم نقطه أنا عندي. اما فسادكم فلكم، افسدوا بينكم ان شاء الله كل الشعب يتراكب فوق بعضه زي الجن، ما يهمني. هم متراكبين فوق بعض، الولد يركب امه والام تركب امها. لا عقوبه، لا اذا كثرت عليهم بزياده بس يا عقوبه. لا يا عقوبه، لا يا عقوبه. بلد المتراكبين. انت ما تسمعني انا والله العظيم علم الدوره الشهريه وبلاد المتراكبين. هذا البلد اسمه علم الدوره الشهريه وبلاد المتراكبين. اوه والله يا عقوبه غير بزاف. لا شوفوا عندكم انتم اليوم جالس عندكم ما له لازمه من طلوع اصلا. عقوبه تبي لا تموت. مارد الافلام. اوروبا حق من اوروبا الله يلعنك. وانت جالس يحويك واحد عمره 80 سنه اوروبي، يحوي فيك، يحوي في زقك عشان يعطيك الاوراق يا مخ. يحوي فيكم الاوروبي اللي عمره 90 سنه، تمام ولا لا؟ يسخن عليك عشان يعطيك الاوراق. جالس تسوي رجال هنا. لا كله تف عليك. عندي يا ليلى اتبول فيك وفي امك. والله عندي حق البول. انا مستعد ارسل لك بول اذا تبغين الان. ابول ذا حلو ارسله لك يطهرك. ايوه يطهر طبون العافن المعفون اللي هتسردين فيه. انت خليك ابو دنيا دواره وانت بنفسك روح احمي ترمتك. عسترمتك قال له بالدرجة انا راح اسقعك. يا عقوبة ما هذا يا عقوبة؟ ما هذا يا عقوبة؟ سبتهم ليلة راحت بدراجة هواي فينومين، ونقسم بالله غير بنادم هذا غير فينومين. وطبونه ما بيروح. راحت بدراجة هواي طبون شكون. مريومة بنت الحومة. يا مريومة بنت الحومة. عقوبة مسجلين صوتك وتحدى. لا شوف يقول عقوبة مسجلين صوتك وتحداك تدخل المغرب، وقسما بالله انه تعرف اسمه قصة استغل العاوسة فتكتب بيد. انا ما حد يوزر
حرسل لكم حاجة ثانية، أنا ما حجي بنفسي، حرسل لكم حاجة استمتع لحاله، أرسل لكم استمتع فيكم حرسل لكم، أغلف وأرسل لكم. هذا بس فهمتوا وش يرسل لكم؟ أرسل لكم. إذا اللي ترسلوا فيه صوت ولا شيء. لا ما في صوت، في بول يتبول عليهم ويرجع. يا اخوتي نكتفي بهذا. يلا بروشين ان شاء الله نزيد لكم فيديو. تابعوا القناة، غير جديد مع عقوبة.